نعلم غداة الهجوم الوحشي على التراب الوطني كان الأمين العام للأمم المتحدة في اتصال مع الجبهة الشعبية ومع القيادة الصحراوية، وبالفعل مساء يوم الجمعة تم التواصل عبر الهاتف بين الأمين العام والقيادة الصحراوية حول الموضوع. ولكن حقيقة أن الاعتداء المغربي جاء صبيحة ذلك اليوم يبين النية السيئة لهذا النظام، وأن له نوايا أبعد ما تكون من الحفاظ على وقف إطلاق النار وما بيننا وبينه من اتفاق بحسب خطة التسوية الأممية الإفريقية. الآن هناك وضع جديد بطبيعة الحال، وخاصة بعدما أعلنت جبهة البوليساريو والسلطات الصحراوية بأننا أصبحنا في حل تام بكل ما له علاقة باتفاق وقف إطلاق النار والاتفاقيات العسكرية ذات الصلة. ولكن الجهود تتواصل من قبل الأمم المتحدة ومن قبل الاتحاد الأفريقي، حيث لا ننسى بأن ما يجري الآن هو صراع ونزاع متجدد بين دولتين عضوين في الاتحاد الأفريقي، الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية والمملكة المغربية.